مرحبا، اليوم بدنا نعمل مع بعض طبق شهي كتير ومرغوب عند الكتير من الناس، وبيتربى على موائد رمضان على وجه الخصوص، واللي هو سمبوسك الجبن أو بف سمبوسك. الكتير من الروايات بتذكر إنه أصل السمبوسك بيعود للهند بحسب كتاب رحلات ابن بطوطة، وكانوا بيسموها ساموسا. ولكن البف هو عجينة مميزة من ابتكارات أهل المدينة المنورة، حيث يتم قلي العجين حتى ينتفخ انتفاخ شديد، وبيحشوه بحشوات متنوعة، ولكن أكثرها شيوعا هي حشوة الجبن. ولهيك خلينا نروح مع بعض ونشوف كيف بيتحضر هالطبق الطيب، وشو محتاج من مكونات ومقادير. محتاجين طحين، نشا، سمن، بيكنج بودر، سكر، وآخر شي الملح. بالبداية لتحضير العجين محتاجين 2 كوب من الطحين، معلقة كبيرة من النشا، معلقة صغيرة من السكر، ونص معلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من البيكنج بودر، ومعلقة كبيرة من زيت النباتي، وآخر شي معلقة كبيرة من السمن. هلأ أهم مرحلة بتشكيل العجين هي طريقة خلطه. يعني إذا بدنا نستخدم المكنة مثل ما رح أعمل، لازم شغلها على دفعات لأضمن إنه كل ذرات الطحين اختلطت كتير كويس مع السمن والزيت اللي ضفناه، وتحولت معنا مثل حبات الرمل مثل ما شايفين. هيك لازم تكون. أو بإيدنا بنسحنهم سحن، وبعدين بنضيف بحدود 3/4 كوب من الماء الدافي على مراحل. يعني ما بنحط الكاسة كلها، بنحطها على مراحل مثل ما رح أعمل. في حال احتجنا بنكمل بقية الكوب مثل ما أنا عملت هيك لتتشكل معنا عجينة طرية وناعمة مثل ما رح نشوف. وفينا نستغنى عن المكنة ونعملها على ايدنا، بس اهم شي هي مرحلة السحن، واللي هي فرك الطحين كتير منيح بالسمن والزيت اللي ضفناه عليه لحتى يتحول معنا مثل حبات الرمل قبل ما نضيف عليه اي سوائل. مثل ما ملاحظين تشكلت معنا عجينة طرية وناعمة، منريحها ومنتركها على جنب. وبهالمرحلة بنحضر معنا حشوة الجبن. بطنجرة على النار بنضيف معلقتين كبار من السمن، وبنضيف عليهم معلقتين كبار من الطحين. بنحرك كتير منيح لحتى يتحمص معنا الطحين ويستوي. وبعدين بنضيف عليه كاسة كبيرة من الحليب، بنضيفها بالتدريج وبنحرك باستمرار بهالمرحلة، والنار بتكون عالية، يعني كأنه عم نعمل بشاميل. نستمر بالتحريك لحتى يتكثف معنا الخليط ويتقل مثل ما ملاحظين. شايفين كيف؟ وهلأ صار حاضر يستقبل الجبن. بنضيف كوبين من الجبن، يعني أي نوع جبنة متوفر عندكم. ممكن عكاوي، ممكن تضيفوا موزاريلا على الحل، ممكن تخلطوا كوب موزاريلا كوب عكاوي مثل ما بتحبوا. طبعا بهالمرحلة نحن بنوطي درجة الحرارة، وبنستمر بالتحريك لحتى تذوب معنا الجبنة بشكل كامل. بنضيف معلقة كبيرة من حبة البركة يلي بيحب، واللي ما بيحب ممكن يستغني عنها ويضيف معلقة من السمسم. هذا بيرجع لإلكن وذوقكن الشخصي. وطبعا بنوطي درجة الحرارة بالمرحلة بانتظار انه تذوب الجبنة بشكل كامل مثل ما ملاحظين. بمجرد ما حصلنا على القوام الحلو للجبنة، شايفين ما شاء الله شو مطت، بنطفي تحتها وبنتركها لتبرد. وبهالوقت نتفقد عجينتنا. لاحظوا كيف ارتاحت وقديشها طرية. بنقسمها وبنشتغل فيها على مراحل. بنرش شوية طحين على سطح العمل وبنباشر بفرد العجين. وإذا بتمدوها بشكل طولي بتساعدكن أكتر بالشغل مثل ما رح أعمل هلأ. بنباشر من تحت، بنوزع الجبن، وبعدين بنلف العجينة بهالشكل وبنسكرها من الجوانب، وبنعمل لها حزوز
بين كل قطعة وقطعة، وبعدين بواسطة قطعة البيتزا أو سكين من قطعة. ولاحظوا كيف حصلنا على أحلى قطعة سمبوسك مسكرة من كل أطرافها. بنكرر العملية وبنفس الطريقة. طبعا انتوا بتحددوا قد ايه حجم الجبنة اللي بتحبوا تحطوها، بس يعني أطيب إذا كترتوا جبنة. بنحددها بإيدنا مثل ما لاحظتوا، وبعدين بواسطة السكين أو المدرج بنقطعها وبنحصل على أحلى برك بالجبنة مثل ما ملاحظين. وإذا بتحبوا فيكم تعملوا لها شكل بواسطة الشوكة بتحززوها. هلأ بنعمل خليط لاصق عبارة عن مي وطحين، وبنحط على سطح كل وحدة لحتى نرش عليها شوية حبة البركة مثل ما ملاحظين، واللي ما بيحب ما في داعي. بنكون محضرين المقلاية على النار، بنباشر بقلي القطع. وطبعا الفن بالقلي انه نرش القطع بالزيت او نصب الزيت عليها لحتى تكتسب هالشكل البف المنتفخ. هيك بتطلع نافخة العجينة، وهذا سر البرك او سر البف، انه بتكون العجينة فيها حبيبات، وهذا اللي بيكسبها القرشة المميزة الخاصة فيها. وهيك لتخلص معنا كل الكمية، يعني بيطلعوا بحدود 22 حبة من هالحجم. وهيك صحنا بيكون حاضر، بنحطه بصحن التقديم، وبنكون حصلنا على أطيب برك بالجبنة عم تقرش بعجينة هشة وطرية بتشهي. شايفين كيف الحبيبات اللي على سطح العجين؟ هذا بفعل طريقة القلي. ولاحظوا قوام الجبنة من جوا كيف بتضل عم تمط. شايفين؟ عن جد بتشهي. بتمنى عليكم تجربوها. وهلأ بدي سمعكم صوت القرشة. وهي وصفتنا لليوم، بتمنى تكون عجبتكم. ما تترددوا تجربوها وتدعولي. وبحب عايد الجميع بمناسبة قرب حلول شهر رمضان، الله يجعله شهر خير ومحبة وسلام. وما تنسوني من اللايك والسبسكرايب وضغط زر الجرس ليصلكم كل شي جديد رح نزله إن شاء الله. باي باي.